راه كيقول المثل المغربي: البكا مور الميت خساره. يعني هاد البلاغات وهاد الشيء على التحكيم وعلى التساكر والتحكيم، هذاك حقكم، ولكن كان من باب الاولى انكم ديروا بلاغ تعتذروا للجمهور على هذه الوضعية اللي رديتوا فيها الفريق. الفرقة كانت غاده مزيانه، مدرب مغربي كيعرف الفرقه، دار معكم بزاف ديال les exploits، خدام مزيان، مقاتل مع الفرقه، عندكم لاعب كيجمع الفرقه، دير capitaine d'équipe، l'expérience ديالو. اجي شنو نديرو؟ ارا نحيدو هلال الطير، ارا نحيدو محسن متولي ونديرو ليه ونجيبو مفوض قضائي ونثبتو بانه ما كيجيش. والنتيجة شنو هي؟ ها انتم جبتوا مدرب اسباني اجنبي، وها النتيجه، ها الفرقة فين ولات، ها المستوى كيدير، ها النتائج السلبيه. هادشي كلشي كيتحمل المسؤولية ديالو المكتب المسير والنائب اللي خدا هذا القرار، والناس اللي كانوا يعني كيحاربوا هلال هما من المكتب وكيقولوا المدرب خصو يمشي. ها النتيجه، شنو استفدتوا دابا؟ وفين رديتوا الفرقه؟ فين كانت وفين ولات؟ شوفوا المستوى ديال الفرقة كي ولات. فرقه ما قادرش توقف في ال terrain، فرقه ما قادرش دير نتائج حتى مع الاندية الضعيفه، فما بالك مع الاندية الكبيره. في حين ان ملي كان هلال طنجه تلعب مع فرق كبار، يا تعادل، واخا تخسر كتكون فرقه واقفه، كدير مستوى مزيان، لان السيد عارف فرقه، عاش معكم تقريبا واحد 3 سنين، عارف الاجواء، عارف كل شيء. محسن كذلك، السيد جا عطى من جهدو، fin de carrière ومازال كيتقاتل، ومن احسن اللعابه اللي كاينين، كيجمع ال groupe، خدام، l'expérience ديالو كتعاون في ال terrain. لا، اجي نحيدو هذوك اللي عاطينا الاضافة ال plus ونمشيو نقلبوا على واحد اجنبي نجيبوه من برا، وتا هو خصو الوقت، ها هو تا هو خدا شهرين، ها هو وجد، ولكن ها المستوى ديال الفرقة فين ولات. راه ما تعلقوش الشماعه ديالكم على التحكيم ولا على شي اشياء اخرى، بقدر من نتوما اللي كتحملوا المسؤوليه، وانتوما خصكم تعتذروا للجماهير ديال اتحاد طنجه على هذا الشيء اللي كديروا، ماشي غير هذه السنة ولكن سنوات وطنجه كتعاني بسبب القرارات التحكيميه، عفوا، بسبب القرارات ديالكم كمسؤولين، وبسبب هذا الكثرة ديال litiges اللي دارت سنوات وسنوات هذه، واللي كانوا هاد المسؤولين اللي كاينين دابا، خصوصا ديال الشركه، كانوا حاضرين من تقريبا 2020 2021، هما كاينين في التسيير، هما كاينين في هاد الملفات اللي داروا ديال litiges، مبالغ ماليه كبيره. heureusement دارت العصبة الاحترافيه، دارت مجهود كبير باش كاع الفراقي يحلوا المشاكل ديالهم وزيرات باش المديونيه تنزل. mais كنظن بان هاد القرارات اللي تخادوا ديال اتحاد طنجه، ديال لا ديال هلال ولا ديال محسن متولي، حنا كنشوفوا النتيجه، فرقه كتخلص، الفرقة دابا هي اللي كتخلص بسبب هذوك القرارات اللي تخادوا ديال هلال خصو يمشي ومحسن ما خصوش يبقى في الفرقه. حكا جي نديروا les tests ديال الدم، وفين هما اللعابه الاخرين؟ نديروا لهم test ديال الدم.